ده حالتك يا كابتن، حالتك بجد هتوحشنا كلنا. ولما كان مستوانا وحش حالتك لما جيت ظبط لنا وخلتنا مستوانا احسن بكتير، فشكرا وهتوحشنا كلنا. ازيك يا كابتن، عامل ايه؟ حياتك كانت وحشنا قوي، وان شاء الله تدربنا المره الجايه وعمرنا ما هنساك. شكرا قوي ان حياتك دربتنا الفتره اللي فاتت. شكرا جدا على مجهودك معانا يا كابتن، واحنا بنحبك جدا. ازاي حضرتك يا كابتن؟ بجد اخر موسم ده كان احلى موسم في حياتي، وانا اتعلمت من حضرتك حاجات كتير قوي جديده، وبجد شكرا. ازيك يا كابتن عامل ايه؟ بجد عمرنا ما هننساك، انت كنت من احلى الكابتن الموجوده عندنا، خليتنا من فرقه يعني نص نص، بقينا فرقه تحفه، بقينا من احلى فرق اللي بتجنا دلوقتي، خليت الوحش حلو والحلوه احلى كمان. بجد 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 عمرنا ما هننساك. ازاي حضرتك يا كابتن؟ ده كان سيزون حلو قوي، وقضينا كلنا مع بعض، عمرنا ما هننسى نصايح حضرتك لينا ولا كلام حضرتك لينا، هتوحشنا جدا. توحشنا يا كابتن، شكرا على كل حاجه. شكرا يا كابتن ان انت كنت معانا في الموسم ده وهتوحشنا قوي. كابتن محمود عبد المنعم، انا حسيت قوي في الموسم معاك، وحضرتك علمتنا جاي كتير قوي، وشكرا. انبسطنا في السيزون اللي فات ده مع حضرتك، وتعلمنا حاجات كتيرة من حضرتك، وحققنا نجاح كبير، وان شاء الله نكون مع حضرتك في السيزون الجاي. Thank you for your effort. Hope you're the best for him. شكرا يا كابتن على كل حاجه حضرتك عملته لنا، كان موسم سعيد، وان شاء الله حضرتك ما تنسناش. موسم سعيد وحضرتك هتوحشنا قوي. كابتن عامل ايه؟ شكرا جدا على الحركه اللي عملتوها هنا شكرا حضرتك ضربتنا، وكمان احنا كنا مستوانا مش احسن حاجه، حضرتك خليتنا مستوانا تحفه، شكرا جدا. واحنا انا متضايقه جدا حضرتك هتمشي تسيبنا، شكرا على اي حاجه حضرتك عملتها لنا، حضرتك فعلا احسن كابتن في الدنيا. شكرا. شكرا يا كابتن على حضرتك عملته معانا وهتوحشنا قوي. ازاي حضرتك يا كابتن؟ شكرا ان حضرتك دربتنا في السيزون ده، وكلنا اتبسطنا ان حضرتك كنت الكابتن بتاعنا، وان شاء الله تدربنا تاني. كابتن منعم، انا زعلانه قوي ان حضرتك هتمشي، احنا اتعلمنا من حضرتك كتير قوي، وحضرتك كنت سبب ان احنا نبقى نتعلم، وان احنا كسبنا ماتشات كتيره، واحنا يعني حققنا مجهود كبير قوي مع حضرتك، وحضرتك تعبت معانا قوي، فانا زعلانه قوي ان الموسم خلص وحضرتك هتمشي، هتوحشنا قوي يا كابتن.